السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد. إذا معكم إبراهيم الجمالي. في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى غنحاولوا نتداولوا بعض الأسئلة. كاين بالنسبة لهذا الفيديو غنحاول نحط بعض لي كيستيون اللي كيتعاودوا، وكاين دي كيستيون اللي كنجاوب عليهم في لي كومونتير، وكاين دي كيستيون اللي كيتعاودوا. الوغ بين هاد لي كيستيون كاينين دي كيستيون اللي وصلوني في البريفيو، كاين دي كيستيون اللي كيتحطوا في لي كومونتير ديال لي فيديو. باش تعمل الفائده ونستافدوا جميع، انا جي ديسيدي باش نحط هاد لا فيديو ونحاول نجاوب على لي كيستيون ديال الاخوان والاخوات ديالنا. وما ننساش نشكرهم بزاف، هذا يدل على انهم الي انتريسي بلي فيديو ديالي، ونتمنى من الله تعالى باش يستافدوا مزيان ويستافد الجميع. اذا ما تنساوش تابوناو، ديروا جيم وتبارطاجيو باش تعمل فائده، ونبداو على بركه الله. اذا الكيستيون الاول، انا احاول نحط لي كيستيون كما هي. داكوغ، هاد السيد هذا قال لي سلام برافو عليك خويا. دونك لا كيستيون ديالي هي منين جات، اذا 630 sur 0,77 est égal 940 ampères. قال لك منين جات هاد الكويفيسيون 0.67 اي ميرسي. غير بغيت نوضح واحد القضيه الخوت. بالنسبه لي ريبونس ولا بالنسبه ملي كنكون ندير لي فيديو ديالي، انا ما كنحاولش ندخل في التيوريك. داكوغ، انا كنحاول نعطي دي كويفيسيون اللي كنسميوهم بلغه اخرى دي راسيو. علاش انا نجاوبكم؟ داكوغ، دونك بالنسبه لي زانجينيور ولا بالنسبه لي زيليكتريسيان اون جينيرال، ملي كنكون انا مريح مع لو كليون ولا مريح في اون ريونيون، ولا مثلا كنتناقش مع شي واحد، خاصو يكون في الراس ديالي دي راسيو pour faciliter les calculs. D'accord? إذا هاد لي راسيو se basent sur bien sûr des calculs théoriques mais كيكونوا approximativement. علاش دونك كندير هذاك الكويفيسيون اللي كنجينيراليزي ونولي نكالكولي بالزربه. يعني اون فوا السيد مثلا يدوموندي ليا شحال لومبيراج عندي، مثلا 1000 امبير، قول لي السي مثلا، قول لي السي ابراهيم شحال الكاليبر ديال الديجونكتور ديالي، كنقول لك مثلا 1000 سور 0.67 كتعطي ديريكتومون هاد لومبير. داكوغ، دونك انا عندي هنايا بالنسبه لك 0.67 غنجبدها من لا غولاسيون ديال من لا بيسونس ابارونت. داكوغ، اذا عندي دو راسيو، سوا كنخدم ب 0 كنلقى 0.67، سوا عندي 1.51. دونك بالنسبه لهاد الكيستيون جات من الفيديو اللي حطيت في لا كونسيرنون لا بارتي 2 ديال لا فورماسيون كانيكو بي تي. داكوغ، ها هي ليكواسيون اللي خدمت. دونك هاد ليكواسيون راه كلشي عارفها، الخوت كاملين لي زيليكتريسيان عارفينها بان اس هنا غير حطيت انايا اونكافيا لونيتي لان كنخدمو دي بيسونس كبار، ايتيغال غاسين 3 اون فوا اي. دونك هادشي كلشي عارف. هادي لا طونسيون، داكوغ، لا طونسيون اونتر فاز، وهادي لو كورون كي سيركول، لو كورون دومبلوا. اذا حنا اش كنبغوا لو كورون. ديجا لا بيسونس كنجبدو من البيلون دو بيسونس. اذا لو كورون هي اس سور غاسين 3 فوا اي، لي في هاد الحاله هي 630. بالنسبه لي ترونسفو ديالي باغ اكزومبل، ترونسفو البروجي اللي خدامين عليه ميتنون هي 630 كافيا. داكوغ، دونك 630 في 1000 على غاسين 3 فوا 380. ça marche. دونك هنا غتعطيني ديريكتومون الكورون هي 957 فاصلة 185 امبير. دونك الا بغينا نحسبو عادي، اذا فاش درت الكالكول غندير هاد القضيه هادي. داكوغ، ولكن باش نمشي نجبد التليفون وندير غاسين 3 هي 1.73 ضربها في 380، ان 380 هي الطونسيون سوا 400 سوا على حساب الطونسيون اللي عندي انا ديسبو. داكوغ، دونك هنايا اضطرينا باش نديرو دو راسيو ابروندر بوغ كما قلنا لا فاسيليتي ديال الكالكول. اذا الراسيو الاول شنو هو كنشد داك الكورون كنقسمو على الراسيو. داكوغ، اذا الراسيو اش كيساوي غاسين 3 فوا 380 على 1000 لي تيغال كوا تيغال، سمحوا لي انا عاودت الريزولطا، تيغال شحال؟
égal 0.658. فوالا دونك فهمتوا كيفاش من جات. اذا الكورون في هذه الحاله ديالي هو 957. هنا هادو سون دي ريزولطا لي ابروكسيماتيف. داكوغ. علاش؟ لان الكورون، لان ملي غنمشي نديمونسيوني الكاليبر ديال الديجونكتور راه ديما كنشوف لي كاليبر ستاندار، ما عمرك غتلقى 957 في الديجونكتور، غنمشي ناخذ ديال الميل. الغاسيو الثاني هي كنشد داك البيسونس ابارون كنضربها في داك الغاسيو. اذا هي 1000 على غاسين 3 فوا 380. داكوغ. اذا هي 1000 على غاسين 3 فوا 380 اللي هي في هذا الغاسيو في الحاله عطاتني 1.51. داكوغ. دونك في هذه الحاله كنشد ديك 630 لا بيسونس ديال الترونسفو ديالي كنضربو في 1.51 كتجي 51 امبير. داكوغ. دونك تفاهمنا. دونك عندنا دو راسيو كيل فو ابروندر. جوج شكون هما؟ هي سوا كنشد لا بيسونس ابارون كنقسمها على 0.658 ولا 0.66 ولا كنشد لا بيسونس ابارون كنضربها في 1.51. تفاهمنا؟ اذا اون باس لا دوزيام كيستيون. داكوغ. اذا لا دوزيام كيستيون هي كالتالي. هذه حتى هي شديت لا كيستيون كيما وصلتني حطيتها لكم. داكوغ. Merci, bonne continuation. Merci à toi également. Question. Dans la TGBT, quand je augmente la longueur de câble plus de 30 mètres, je trouve l'erreur de la section forcée est trop faible. La solution, s'il vous plaît. Alors, نحاول نهضر في هاد لا سوليوشن هادي. بالنسبه لي فيديو ديالي راه ما شفناهمش. اذا حنايا لا سوليوشن ديالني باش ما يمشوش الناس غالطين، لا سوليوشن اللي داري اللي كدرت في داك البروجي هي مشيت انا بين لي دو ترونسفو اون باراليل. داكوغ. مشيت لي دو ترونسفو اون باراليل، ما شانتيش انا لي ترونسفو ديالي في البوست ترونسفو ومشيت بلي فاز اون باراليل. خدمت كل ترونسفو مشى بوحدو. فين مشى للجود بار ديال تي جي بي تي. داكوغ. في ديك الحاله كانت عطاتني جاتني داك الكالكول لاصق. باش تفهموا بالنسبه لا نورم انا نعاود نذكركم كاينه لا نورم اللي كتهضر على لو نومبر دي كونديكتور باغ فاز اللي خاصنا il faut respecter. سي اون ديباس كانيكو كيعطيني اون روج ديك ليغور. بالنسبه ل 5.8 كيدوزها مي كيعطيك داك ليغور كيبقى طالع لك. داكوغ. بالنسبه لي كانيكو لي فيرسيون القدام ما كيدوزوش. سا مارش. دونك هادي شفناها دونك في لا فيديو دوزيام بارتي كذلك اللي كنا كالكولينا فيها لو ترونسفو ديالنا. لا سوليسيون شنو هي؟ on passe vers les canalisations préfabriquées. Les canalises préfabriquées. D'accord? Donc, les canalises préfabriquées, انا ما غاديش ندير عليهم سميتو ما نديرش عليهم بريزونطاسيون، غادي نهضر اون جينيرال كيفاش غنستعملوهم. نمشي للكانيكون نوريكم كيفاش غادي نجبدهم. سا مارش. الا بغيتي دومونديتي ليا ندير لكم اون بريزونطاسيون نديرها ماشي مشكل. علاش؟ لان لي كاناليز حتى هما راه خصهم ايتود تيوريك كتفيريفي واحد لي كوفيسيون طومبيراتور. كاين دي كوفيسيون كاين بزاف لي كوفيسيون كاين بزاف ليميديتي كاين بزاف لي كوفيسيون باش كدير لو شوا ديال الكاليبر ديال لي كاناليز. سا مارش. اذا بالنسبه للكانيكون راه كتجي كتدخلها ديريكتومون. لوتيليزاسيون لي كاناليز فين كنستعملوهم؟ غالبا كنستعملوهم في لا اون جينيرال في لي بويسونس اللي كيكون امبورطونت. داكوغ. بالنسبه لي طرونسفو تي جي بي تي اللي كيكون من 1600 حتى ل 2000 امبير اون جينيرال. وهنا باش تكونوا فاهمين انا فاش قلت لكم 1600 باغ 2000 امبير راه ما كايناش في لا نورم. هادي مني كنديباسي سكي اكزيجي في لا نورم كندوز لهنايا. ولكن باغ اكزومبل انا مثلا عندي 400 مثلا لو كليون عنده لو بيدجي مزيان عنده الفلوس مزيان قال لك اسيدي انا باغي ندير باش تكون الخدمه ديالي نقيه ندير الكاناليز وهادي داكوغ كنديروها. دونك سا باس بيان سور. الوغ دوزيام شوز كيكونوا باغ اكزومبل في ليوتيليزاسيون ديالهم كيكون في لي زوموبل اي جي اش. نعطيكم اكزومبل بروجي تا هو كنت خدمتو. الوغ كان واحد البروجي كنت خدمتو فيه اي جي اش تا هو فيه 2 زيطاج. لا سوليسيون اللي كنا خدمنا هي اش؟ هي انا عوض عندي تي جي بي تي في السوسول، عوض نشد شاك ايطاج وعندي لي طابلو كيديسباتشيو في شاك ايطاج. عوض نشد تي جي بي تي ونمشي ديبار من تي جي بي تي في بروميير ايطاج من تي جي بي تي في دوزيام ايطاج حتى نوصل 12 ايطاج. هنا مشينا بديك لا سوليسيون ديال الكاناليز بري فابريكي.
دونك درنا كاناليز من السوسول طلعت حتى للديرنيير نيفو، وشدينا درنا ان طابلو دو بروتيكسيون في شاك نيفو، في شاك كاناليز، دونك في شاك نيفو، ومن تما خرجنا ومشينا للطابلو اللي كديسباتشي على النيفو ديالي. داكوغ. كاين يوتيليزاسيون اخرى اللي كنستعملو في لي زين اندستريال. قلنا في لي زوزين اندستريال، لي زوزين اللي كيكون عندهم دوبل روتور باغ اكزومبل، كيكون مثلا بالنسبه لليكليراج، داكوغ، ليكليراج باش تكون الخدمه او حيت كيكون لي لومينير كيكون بلو بويسونت، داكوغ اش كندير؟ كنخدم باش نوبتيميزي، ماشي باش نوبتيميزي، باش تكون الخدمه ديالي نقيه، كندير دي كاناليز وكنولي نخرج ونديسباتشي على لي لومينير ديالي، ولا كنخدم بالنسبه لي بريز اندستريال حتى هما كنخدم باللي كاناليز. داكوغ. اذا لا سوليسيون في داك البروجي اللي عطانا السي اخ ديالنا، دونك انايا في داك البروجي ديالو سي 130 ودار 30 متر كانت طالعه. الوغ بالنسبه لي سيكسيون دو كابل كيطلعوا، بالنسبه لا باش نكونوا فاهمين، بالنسبه لا ميزون باراليل دي كوندكتور باغ فاز سويفون لا نورم NFC 1500، جو بونس لارتيكل 523.6 الا فيريفيتو راه غتلقاوها، كتقول لك بان لو نومبر دو كوندكتور باغ فاز à ne pas dépasser سمعوا مزيان وعقلوا عليها 4 conducteurs par phase. اذا الا مشيت انا كالكولي 630 غيعطيني باغ اكزومبل 4 فاز 4 كوندكتور باغ فاز ديال 240، الا درت لا ديستانس كبيره ديالي غيولي عندي بروبليم في السيكسيون د كابل غيطلع، يعني يقدر يمشي باغ انا كنعطيو امثله، يمشي مثلا 6 كوندكتور باغ فاز، هنا ما غاديش يدوز. داكوغ. اذا خصني نلقى شي حل. لو كليون كي على حساب لو بودجي حنا ديما كنيفيتيو ما نخدموش لي كاناليز بري فابريكي، كتلقى دي سوليسيون تقدر تشونجي لومبلاسمون ديال تي جي بي تي، تقربوا للترونسفور، تقدر كاين بزاف لي سوليسيون، ولكن الا كان من الضروري نديرو كاناليز بري فابريكي خص كندوزو ليها. داكوغ. دونك هذه هي لا نورم كيما قلت لك كونتر كوندكتور باغ فاز، دونك كاناليز كندوزو لها سوليسيون هي كاناليز بري فابريكي. داكوغ. اذا انا غادي نمشي نشوفو لا سوليسيون ديالنا في كانيكو. دونك نفتحو بروجي جديد باغ اكزومبل، نعطيكم انا اكزرسيس هذا مثال وصافي. عندي ترونسفو مثلا 630، عندي 30 متر، لا ندير في الاول دي متر، دونك داز ليا هنا جوج ديال 185 دازو مزيان، ندير انايا 240 دونك 240 كالكولي، ها هو داز مزيان. نطلع انايا سيكسيون د كابل مثلا 30 متر، ها هو داز ليا مزيان. معرفتش انا البروبليم ديالك فين كاين. الريجيم ديالو ريجيم تي تي، هو قالك ريجيم تي تي هو داز مزيان، مي اون جينيرال انا نطلعو مثلا 60 متر. D'accord, la longue de 60 mètres peut être entraînée la non-protection contre les contacts indirects. D'accord. إذن غتبقى ليا ايرور، غيتكالكولا مي فوالا، ها هو تكالكولا داز، مي ديك البروبليم ديما غيبقى طالع ليا. غادي نجي هنا باش نيفيتي هاد البروبليم، غادي نجي هنا وغادي نقلب الكاناليز. اذا اش غنجي هنايا انيتري في لو تيب هنايا ديال البوزيسيون ديال لي كابل، وغادي ندير كاناليز بري فابريكي. ها هو كلشي تشونجا، ندير كالكولي، دونك لو كالكول مشى مزيان. هنا كيعطيك لو تيب ديال لي كاناليز، ها هما كيما شفتو لو تيب ديال لي كاناليز اللي باغي نخدم به. داكوغ. هنايا tu peux choisir quelle marque اللي بغيتي تخدم بها، صافي كتكالكولي عادي. نرجعو للا كيسيون. إذا troisième question. Bonsoir, j'espère que tu vas bien. Je vous remercie pour la formation et pour encourager les gens. J'ai une question concernant le calcul de la puissance réactive à utiliser cette formule 130 fois 2 parce qu'on a deux transforms en parallèle. Je suis d'accord avec toi, ça va nous donner 1260 fois 0,28. Ça vient d'où ديك الكويفيسيون اللي كتحطيت. داكوغ. إذا هي واش هي 1 بوان كوس في على بيسونس كاري اكسيتيرا. اذا نعطيك لا سوليسيون. بالنسبه لا سوليسيون اللي عندنا هذيك كنا شفنا في لا بارتي 2. داكوغ، فيديو ديال الكومبونساسيون.
d'accord. إذا الكالكول ديال الكومبونساسيون ça marche. إذا بالنسبة la solution عندي 3 solutions pour calculer la puissance des condensateurs des batteries de compensation en général, d'accord. mais كاين d'autres solutions انا نعطيكم هادو اللي كيتستعملوا بزاف. إذا سوا كنخدم بلي فاكتور ديليكتريسيتي ريال، داكوغ بلي فاكتور ديليكتريسيتي ريال. هنايا سيتادير كنشد باغ اكزومبل واحد 5 موا، كنشد لي فاكتور هادي بالنسبة لي بروجي لي ديجا اكزيست ولو كليون عنده بروبليم ولا انا جيت ندير ليه دياغنوستيك وبغيت نزيدو لي باتري دو كومبونساسيون هو ما عندوش بور اوبتيميزي لينيرجي، داكوغ. اش كندير؟ كناخد باغ اكزومبل واحد 5 فاكتور ديال 5 موا، داكوغ. دونك كنمشي لو موا اللي كيكون عنده لو بلو إلفي، داكوغ، وكنشوف لو نومبر دي زور وكنشد كنقسم ديك لا بويسونس كنقسمها على باش كنلقى سميتو الباتري دو كومبونساسيون، داكوغ. À partir, ou la deuxième solution, à partir des éléments de mesure relevés au secondaire du transfo HTBT. Et qui contiennent des éléments, donc il y a des éléments, كناخدوهم des caractéristiques كناخدوهم من الترانسفو ديالهم كنديرو الكالكول، داكوغ، وكنلقاو لا بيسونس ديال لي كومبونساسيون. troisième solution هي اللي كنستعمل انا بزاف، هي اللي جات عطاتني باغ اكزومبل ديك 0.28، هياش لي زانستالاسيون فيوتور اللي هما اللي كيما عندكم نتوما الخوت، هما لي بروجي اللي ديجا يلاه غادي نخدموا عليهم ديجا جداد، داكوغ. انا نخدم على واحد ليكزومبل، مثلا عندي انايا مثلا عندي فوالا ان نوفو بروجي، فوالا عاودت هنايا. بالنسبه لي كويفيسيون كنحطو نكونوا فاهمين داك الكويفيسيون اللي عطيتكم راه كيفاري من 25 حتى ل 30%، نقدر نخدم 25%، نقدر نخدم 30%، كيفاري سا باس سا مارش. اذا ناخدو باغ اكزومبل بان هذاك لو راسيو كوريسبون او كونديسيون ديكسبلوطاسيون باغ اكزومبل سويفون ان ترانسفو ديال 1000 كافيا، ياك. بالنسبه توجور هذه كاينه، هذه فيكس. بالنسبه لي شارج اون جينيرال كيكونوا 75%. مني انا كندير ديمونسيون ديال الترانسفو ديالي كنخلي واحد البويسيون ديكستونسيون كيفاري من 15% حتى ل 30%، داكوغ. وعندك الكوي كوست في على شارج راه ديما تقريبا كنحطو يا 85 ولا 0.80 على شارج. واللي كان حنايا باش ناميليوريو الكوست في ديالنا كنديرو ديك الكومبونساسيون كنبغيو نوصلوها ل 0.95 صاباس. عاد كنضربو في واحد الكويفيسيون، ياك، واحد الكويفيسيون هاد الريزولطا راه ليي لهاد لي كاركتيريستيك باش نكونو فاهمين، داكوغ. هنايا حنايا اون استيم. اذا كما قلت لكم في الاول، باش في البلاصه نقدر نقنع الكليان ونعطيه لا ريبونس كنخدم بهاد لي راسيو. اذا باش نكونوا فاهمين هاد الكويفيسيون عنده ليزون بين لي كوست في لي اون شارج و كوست في ا اوبتونير. هاد لي دو، داكوغ، هاد لي دو رولاسيون، هاد لي دو دوني كنجبدو منهم هاد الكويفيسيون هادي، سا مارش. دونك انا نعطيكم الطابلو ديال الكالكول هادكا، داكوغ. دونك فوالا ها هي هاد الكولون، فوالا هاد الكولون اش فيه كوست في دو لا شارج والكوست في ا اوبتونير، داكوغ. دونك ها هي كندير لانترسيكسيون كيعطيني 0.46، داكوغ. اذا رجع، اذا هنايا كنشد داك الغاسيو 3، اش كندير؟ كنشد ديك لا شارج ريال، داكوغ، لا شارج ريال اللي عندنا، ياك، اللي هياش اللي هي 75%، كنضربها في داك الكوست في دو لا شارج اللي هي 0.8 وكنضربها في داك الكويفيسيون ديالي اللي لقيت اللي خدمت من هاد الطابلو. اذا كتعطيني تقريبا هي 0.25. دونك il varie من كما قلت لكم من 25% حتى 30%. هادشي علاش انا كنخدم ب 0.28. دونك واش فهمنا؟ واحد القضيه اخرى بالنسبه لهذوك لي 3 سوليوشن، الا بغيتوني نفصل فيهم راه نفصل فيهم، سينو راه نحط لكم لو ليان اللي فيه غادي نشوف لا كاين دي ديتاي ونحطو لكم ولا بغيتو تقراو قراو، سينو ما باش لكم شي حاجه حطوا دي كومونتير وانا نجاوب لكم عليه. ça marche. Alors dernière question، وهاد الكاتريام كيسيون انا ما حاولش نطول، فهمتي، خديت دي كيسيون اللي مهمين وحطيتهم هما اللي درت لهم هاد الفيديو. كاين بزاف لي كيسيون وصلوني راه جاوبت الناس عليهم. بالنسبه لهنايا هاد السيد هذا قال لك عنده ترانسفو
d'accord. Donc pour la distance entre transfo et le compteur, c'est-à-dire c'est 80 متر et le calibre en 30 متر 30 ampères. هنايا كيهضر على هو هاد السيد كان صيفط ليا ميساج وبغى شوت دو طونسيون، كيفاش نجبد شوت دو طونسيون. قال لك ابار من ترونسفو شوت طونسيون نبدا نحسبو من ترونسفو. فوالا الشيما راه كنصيفطها حتى هي هادي، فوالا هي دي الشيما. دونك عنده الترونسفو، الترونسفو راه ترونسفو بوبليك، ترونسفو دو ليفغيزون. هو عنده دي زيموبل بانانتر 1 بانانتر 2 عنده لي كونتور. قال لك انا بغيت شوت طونسيون من ترونسفو. باش نكونوا فاهمين الخوت ان اش كنا كنديروا حنايا عندنا دي كونتور، راه كنبدا الكالكول ديالي من لي كونتور، كنمشي للكانيكو كنخدمها حنا نعاودو نشوفو من داك الاي كا 3 وكنبدا الكالكول كنحط لا بيسونس جلوبال ديالي ولا كنخدم بالكورون وكنخدم لي طابلو ديولي. هو بغا شويه طونسيون من هنايا، داكوغ. اذا ساهله لا سوليسيون، انا غنمشي للكانيكو نوريكم كيفاش. اذا هو عنده ترونسفو ديال 400، داكوغ، عنده الريجيم ديال تي، عنده قال لك 20 مترو بين، لا ندير انا 10 مترو لان نخرج للطابلو من طابلو تي 8 ولا جو سي با انا تي 8 انا ما عرفتش اش عنده، ولكن عارف حساب البوزوان ديالو حنا نخدمو عليه. عاد من تما غنديسباتشي على لي بانانتير ديولي. اذا ندير الكالكول ديالي انا الخوت هنا ما ندخلش في الديتاي لو شوا ديال لي ديجونكتور والكاليبر لوبتيميزاسيون، لا انا لوبجيكتيف ديالي هنا هي شوت دو طونسيون. سا مارش. واحد القضيه نتفاهموا عليها، ان عندنا قلنا ترونسفو دو ليفغيزون. ملي كنا خدمنا البروجي ديالنا اش كنا قلنا لي ترونسفو اللي كان عندنا ترونسفو ابوني، يعني لو كليون يقدر يدخل البوست كيتعتبر البوست ديالو، يقدر يدخل ليه، يقدر يشونجي فيه شي حاجه. سا مارش. بالنسبه للبوست ليفغيزون الي انتردي لو كليون باش يمانيبيلي في داك البوست ليفغيزون لو كلي ما كيكونش عنده، الكلي كيكون عند غير لوينو ولا لا غيجي. سا مارش. اذا هنا غادي نخرج من الترونسفو، غادي نمشي ندير دو طابلو ديالي، دو بواط دو ديستريبيسيون، ما نبينش انا البانانتير وداكشي، ندير دو بواط دو ديستريبيسيون. غادي نجي هنايا فوالا، غادي نجي لي ديريفاسيون، داكوغ. عندي جوج، لان هو عنده شاك بواط دو ديسكريبسيون كتعطي دو كونتور. قال لي بان لي كونتور اللي عنده 30 امبير، دونك 30 عندك جوج هي 60 امبير، وعنده لا ديستونس هي 30 متر. ça marche. فوالا. اذا الشوت طونسيون توتال هي 1,28. ça marche، هي 1,28. ها هي قال عليها. دونك هاهي الريزولطا. انا ما بغيتش نصيفط لي سوليسيون، بغيت نبارطاجيها معاكم وصافي. اذا 30 متر، داكوغ. نرجعو نفيريفيو، دونك فيريفيو. فوالا قلنا 20 متر بين دو بانانتير، واللي بين لي كونتور 30 متر، دونك وحدة 30 وحدة 70 متر، وحدة 30 وحدة 40 متر، داكوغ. إذا 30 70 3 40، عقلو معايا الخوت، 30 70 دونك 30 40. إذا عندي 20 متر 60 أمبير. كالكول ديالي فوالا يعطيني 0.96 توتال فيغ داك البوا دو ديستريبيسيون التالية. دابا انا ندخل، الله يرضي عليكم ما كندخلش انايا فينا بالنسبه اصلا ملي كتخرج من البانانتير كتمشي للبوا دو كوبي وكدير دي فيزيبل، كتبروجي باغ دي فيزيبل. انا ما ندخلش في هاد الديتاي. فوالا حتى هنايا البروتيكسيون داكشي ما غاديش نديرو، غنجي هنايا ندخل عوض لي كونتور، غنمشي نكريي انا دو طابلو. فوالا نكريي الطابلو الاولاني، ياك، نكريي الطابلو الثاني، ندير قلنا واحد فيه 30 متر، اذا 30 امبير لا ديستونس واحد 30 متر، ياك. نكالكولي هادي فوالا شوت طونسيون 30 متر ديال لو مين سيكسيون دو كابل غيطلع. انا ما طلعش سيكسيون دو كابل لان طالع سيكسيون دو كابل شوت طونسيون. اذا انا ما غاديش نطلع ما نطلعش الكابل، لان نطلع الكابل شوت طونسيون الا بغيتي تطلعو طلعو انت، ولكن انا نعطيك ليكيد، داكوغ. ها هي عطاك 2,53. اذا ما تخافش بالنسبه لشوت طونسيون راه مخير كاع. دونك نجي نطلع انا سيكسيون دو كابل ديالي، داكوغ. غالبا راه كتخدم ب16 وكتخدمو ب10، نخدمو ب10. فوالا ها هو هبط لواحد 2%، داكوغ. اذا تقدر تزيد طلع في سيكسيون دو كابل باش ما تلقاش مشكل ديال شو دو طونسيون، داكوغ.
بالنسبة كيما قلت لكم بالنسبة لا نورم، بالنسبة لي بوست ليفريزون، ملي كيكون عندك ملي كيكون عندك الديبار لاريفي ديالك جاي من البوبليك، لا نورم NFC 1500 كتعطيك بالنسبة ليكليراج كتعطيك 3%، وبالنسبة تو سكي فورس بريز دو كورون كليم اكسيتيرا كتعطيك فيريفيكاسيون ديال 5%. داكوغ. إذا نمشيو لا ميم شوز، قلنا هنايا عندنا 30 أمبير، هنا عندنا 70 أمبير، نكالكولي الكالكول ديالي عطاني هنايا 2.40. ميم شوز هنا بالنسبة سميتو بالنسبة لا لونغور. أنا نحاول نطلع لك 25 باش نقول لك أنا راه مكنخدموش حنا بهاد لي سيكسيون باش تكونوا فاهمين. داكوغ. فوالا. إذا بالنسبة نعاود نكوبي هادو ونوليهم في دوزيام بواط دو ديريفاسيون. إذا قلنا عندنا واحد فيه 40 ياك، 30 واحد 40. فوالا. إذا واحد 30 كالكولي، نحيد لا سيكسيون دو كابل ديالي فورسي، نكالكولي 2.21 نديرها ل 10 ونهبطو. هاهي واحد 72. لأن كون عطيتني سيكسيون دو كابل لي ديجا عندك كنت غادي كنا نديرو الكالكول مزيان. مي دابا أنا كنقول لك اش دير. لا سوليوشن هي هادي، أنك ديما تلعب على سيكسيون دو كابل باش تيفيتي كاع المشاكل. هنايا كيما قلنا غادي نديرو 40 متر. فوالا. إذا واحد 97 مخيرة كاع، خليها سا مارش. فوالا. إذا الشو دو طونسيون لي عندي في الكونتور الأولاني بروميير كونتور عندي شحال؟ واحد 76. فوالا. إذا واحد 76 من غنمشي ليكليراج ومن غندي سباتشي على لي بريز. بالنسبة ليكليراج قلنا 3%، بالنسبة لي بريز قلنا 5%. إذا راه معمرك كتوصل لها، إذا راه نتايا في هنايا راه مخير، ولكن أنا باش دزنا الكابل 16. بالنسبة لدوزيام كونتور اللي فيه لا ديستونس ديال 70 متر، هنا عندك 2%. بالنسبة ليكليراج 3% مغاديش توصل ليها. داكوغ. ولا كاع وصلتي لها عندك بروبليم كاع، طلع سيكسيون دو كابل تاع الديبار تلاقي غادي ليكليراج غادي يهبط لك سميتو شو طونسيون. بالنسبة للكونتور الثالث عندك واحد 72 تا هو مخير امبيكابل. عندك بالنسبة للكونتور دانيير كونتور، بالنسبة لا ديستونس ديال 40 متر واحد 97. داكوغ. دونك نتمنى نكون فدتكم، ونتمنى نكون جاوبت الاخوان على لي كيسيون ديالهم، او كنبغي نشكر سميتو كنبغي نشكر كاع الاخوان والاخوات لي صراحه لي طرحوا دي كيسيون واستافدوا، غيستافدوا هما وغادي يفيدوا الاخوان الاخرين. وثاني حاجه كنشكر بزاف الاخوان والاخوات اللي كيشجعوني بزاف. دونك كاين دي كومونتير اللي كيتشجعك وتحاول تلقى هاد لي كومونتير مزيانين. كنحاول كيعجبني الحال صراحه، كنبغي نعطي كثر، ونتمنى من الله تستافدوا الجميع. واخر كلمه ديالي هي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.